السلام عليكم احبتي. اول شيء خلينا نراويكم هاي سيارة ام السيوف الكيه جاي تشتغل. ابو مسلم شوف برداتها، خلينا نطفيها وراح اراويكم المفاجاة. بدي اشوف العالم الواقفه. النيسان محمد العامر اخوي، هاي النيسان الحمراء. ابو مسلم تاج راسي، هاي النيسان الحمراء. شوف ابو مسلم على الدراجي، شرفك راوي الحج حسين. شوفوا حجي، اللهم صل على محمد. اخوكم علي كاظم كاظم. زين وينك حجي قصي؟ حجي قصي، ابو طيبة الهاجري، السيد العاملي. زين شرف الشمس وينك؟ شوفوا عيني وينك شرف الشمس. شوف النيسان. زين هاي النيسان يمي باولها. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف حجي وينك ابو طيب الهاجري، تعال شوف الضيم، تعال شوف النيسان الحمراء. زين شرف الشمس، علم حيدر الكويتي. زين آل طعيمه كلكم شلع قلع. حج زاهر، منهل الطائي، ابن عم ابو زيد الطائي، حج قصي الخزرجي. زين.